مرحبا اصدقائي، يا اهلا وسهلا بكم. اني رنا العبد الله، واليوم حاخذكم المول G3 بمحافظة نيدر اوسترايخ، احد محافظات النمسا. دخلت هذا المطعم اسمه دينيس Gourmet، مطعم تركي ويقدم أكيد الوجبات الأساسية والمقبلات والحلويات التركية. أخذت عدة أطباق تركية، من أشهرها أكيد سندويشات الكباب التركي اللي هي شاورما التركية الدجاج وشاورما تركية اللحم ومشروبات غازية. وأخذت الطبق اللي أنا أحبه اللي هو كفتة تركية ويا رز وسلطة ولبن. طبعا تقييمي للطعام كان 7 من 10. أما المكان كقعدة وكمطعم كان حلو لأن هو داخل المول. حبيت أنقلكم تجربتي. لا تنسون تدعموني بال like والتعليق، هذا الشي حيسعدني. أشوفكم بتجربة ومطاعم أخرى بالنمسا. bye bye.